السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير، ورمضان كريم علينا وعليكم إن شاء الله. وحياكم الله على قناتي في اليوتيوب، محدثكم محمد صلاح. فيديو اليوم حيكون عن عرض لبرنامج ليبري أوفيس، وهو البديل المجاني لحزمة المايكروسوفت أوفيس. كلنا يعلم أن حزمة مايكروسوفت أوفيس مدفوعة الثمن، أو باشتراك شهري أو سنوي، ويقوم بعض المستخدمين في بعض الأحيان باستخدام برامج مقرصنة، وهو ما يجب الابتعاد عنه. وإذا ذهبنا إلى موقع المايكروسوفت أوفيس، فإننا نجد أن حزمة الأوفيس تباع عبر الموقع الرسمي باشتراك سنوي ما بين 40 إلى 60 دولار سنويا على حسب نوع الحزمة، أو شرائها مرة واحدة بما يعادل 95 دولار. أما بالنسبة للبديل المناسب الذي سوف نتكلم عنه، فهو باسم ليبري أوفيس. لتحميل الحزمة نذهب إلى داونلود ليبري أوفيس. نجد أن آخر إصدار هو 7.1.2، وتستطيع تحميله لجميع الأنظمة لينكس، ماك، ويندوز. برنامج ليبري أوفيس برنامج مجاني، ولكنهم يقبلون التبرع لمساعدة المطورين حتى يتسنى لهم تطوير البرنامج بشكل مستمر للجميع. بهذه الطريقة تستطيع تحميل البرنامج على جهازك. سأوقف التحميل لأن البرنامج منصب مسبقا في جهازي. سأقوم بفتح الليبري أوفيس وإعطائه الصلاحية للدخول على الملفات. نجد أن برنامج الليبري أوفيس يحتوي على جميع البرامج كالوورد والإكسل والباوربوينت والداتابيس في برنامج واحد. سأبدأ بفتح برنامج وورد، ويسمى رايتر دوكيمنت. سأقوم بإضافة نص معين والقيام بعمل بعض الفورماتينج حتى يظهر هذا الفايل بشكل مرتب، كإضافة الهيدنج 1 هيدنج 2 هيدنج 3، وإضافة السكشنز، أيضا إضافة البوليت بوينتس كما تعودنا عليه في برنامج الوورد. كما نرى فإننا نستطيع القيام بالكثير من العمليات المعتادة كما نقوم بها في برنامج المايكروسوفت وورد. والميزة أن هذا البرنامج هو برنامج مجاني، ولديه مجتمع من المطورين الذين يقومون بإضافة ميزات جديدة وتحديثات بشكل منتظم. بعد أن أضفنا جميع الفورمات المناسب لهذا الفايل، نستطيع الآن أن نقوم بتحويله إلى PDF. سأقوم بتسمية الملف ليبري أوفيس دوكيمنت وأضعه في الديسكتوب. عند معاينة PDF فإننا نجد أن PDF قد أنشئ بنفس الطريقة التي أردناها في البرنامج، وبذلك استطعنا القيام بهذه العملية باستخدام برنامج نظامي ومجاني في نفس الوقت. بعد الانتهاء من هذا الملف وأردنا حفظه، فإننا نستطيع حفظه بنظام أو بصيغة ال ODT المخصصة للليبري أوفيس. سأقوم بحفظ الملف باسم ليبري أوفيس دوكيمنت وأضعه في الديسكتوب. كذلك إذا أردنا تحويل هذا الملف إلى صيغة وورد حتى يتسنى لغيرنا استخدامه، فإننا نستطيع ذلك باستخدام السيف as، ثم اختيار الفايل تايب المناسب وهو docx. سأقوم بإعادة تسمية الملف وحفظه في الديسكتوب والموافقة على استخدام هذا الفورمات للوورد. الآن سأفتح الديسكتوب وأقوم بفتح الملف في برنامج المايكروسوفت وورد. كما نرى الآن
فإن برنامج المايكروسوفت أوفيس والليبري أوفيس يعملان بنفس الطريقة، ونستطيع القيام بالكثير من العمليات على ملفات الوورد ببرنامج مجاني. أيضا إذا أرسل لنا برنامج بصيغة الوورد أو المايكروسوفت أوفيس، فإننا نستطيع فتحه ببرنامج الليبري أوفيس، وذلك باستخدام Open With واختيار الليبري أوفيس. سيقوم برنامج الليبري أوفيس بفتح الملف، ونستطيع الآن القيام بالتعديل عليه كما لو أنه على المايكروسوفت أوفيس. والجميل في برنامج الليبري أوفيس أنه بعد الانتهاء من التغييرات على الملف فإن الحفظ سوف يكون على نفس الملف بصيغة المايكروسوفت وورد. سننتقل الآن إلى التحدث عن برنامج السبريد شيت، وهو ما يكافئ أو يعادل الإكسل شيت في المايكروسوفت. كما رأينا في التعامل مع ملفات الوورد، فإن برنامج السبريد شيت يستطيع التعامل مع الجداول بشكل مشابه للإكسل شيت. وبعد الانتهاء نستطيع أن نحفظ الملف باختصار .ods. سأقوم بتسمية الملف LibreOffice Excel واحفظه في الديسكتوب. أيضا نستطيع التعامل مع ملفات مايكروسوفت أوفيس إكسل وفتحها في برنامج الليبري أوفيس. فمثلا نستطيع القيام بالتغييرات اللازمة على الإكسل شيت عبر برنامج الليبري أوفيس، كإضافة خانة جديدة وقيام بعملية حسابية معينة من باب التوضيح. وسأقوم أيضا بحساب السم، مجموع هذا العمود، وتحويل لونه إلى اللون الأحمر. وبعد أن قمنا بجميع هذه التغييرات على هذا الإكسل شيت عبر برنامج الليبري أوفيس، نستطيع أن نحفظ جميع التغييرات على نفس ملف الإكسل شيت. فإذا أقفلنا برنامج الليبري أوفيس وفتحنا نفس الفايل باستخدام المايكروسوفت إكسل شيت، فإننا نجد أن جميع التغيرات التي قمنا بها في برنامج الليبري أوفيس قد تمت بنجاح. أخيرا سأتحدث عن برنامج الإمبرس برزنتيشن، وهو المكافئ لبرنامج الباوربوينت على المايكروسوفت أوفيس. فالبرنامج يعطيك بعض التمبلتس الخاصة للبرزنتيشنز التي تستطيع أن تبدأ بها والقيام بعمل برزنتيشن مناسب لك. التمبلتس ليست بجودة المايكروسوفت أوفيس، ولكنها سوف تقوم بالعمل. وكما شاهدنا بالنسبة للإكسل شيت والوورد، فإن الليبري أوفيس يستطيع التعامل مع ملفات PPTX المخصصة للباوربوينت والقيام بالتعديل عليها وحفظها بصيغتها PPTX للمايكروسوفت أوفيس. فللتوضيح سأقوم ببعض التغييرات على هذا الباوربوينت باستخدام الليبري أوفيس وحفظه بنفس الصيغة للمايكروسوفت أوفيس. بعد الحفظ سأقوم بإغلاق الليبري أوفيس وفتح الملف باستخدام الباوربوينت، ومنه سنشاهد بأن جميع التغييرات التي قمنا بها باستخدام الليبري أوفيس قد عرضت وتمت بنجاح. في الختام أحب أن أذكر أن من محاسن برنامج الليبري أوفيس أولا أنه مجاني، 2 أنه مدعوم من قبل المطورين، 3 إمكانية التعامل مع برامج المايكروسوفت كما شاهدنا،
رابعا، سهولة الاستخدام لتشابهه مع برامج المايكروسوفت أوفيس. أما بالنسبة للمساوئ، فإن الثيمات المخصصة للليبري أوفيس محدودة مقارنة بالمايكروسوفت. ثانيا، تحتاج لتحميل الفونت لبعض الخطوط حتى لا يحصل أي تعارض ما بين الليبري أوفيس والمايكروسوفت. ثالثا، ليس مدعوم من قبل الموبايل حتى الآن. رابعا، لا يدعم الخدمات السحابية حتى الآن. وفي الختام، أتمنى أن يعجبكم هذا الفيديو، وأنصح بتجربة برنامج الليبري أوفيس على جهازك، وأسأل الله لكم صوما مقبولا وذنبا مغفورا في هذا الشهر الكريم. كان معكم محمد صلاح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.